عرفتي واحد stress عشتو في مباراة تاع الوداد راه ما كتخايلش. بصح باقي كنترعد في الداخل ديالي، باقي ما استوعبتش السبب الرئيسي في ان الوداد خسرات اللقب هو تبديل واحد، تبديل فقط، تبديل ماشي الجمهور، ماشي اللعيبيه، ماشي الرئيس، ما حتى شي حاجه، فقط تبديل. تبديل كيفاش فكر داك المدرب انه يدخل المترجي. هذاك المترجي ملي دخل الوداد رجعت اللور، تماركا البيت. ثاني حاجه، ملي انت باغي تدخل المترجي دخلو بحال اللي درتي في l'aller، دخلو في الاول ديال الماتش وخلي بوهره حتى الماتش، حتى الشوط الثاني، ودخلوه في ربع ساعة ولا ثلث ساعة الاخرى، لان سيف الدين كيجري ومسوفلي. والمترجي دخل 5 دقائق، جاتو كورة على ال touche ما قدرش يزيد بها. الجمهور مسكين قال سير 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 سير، فين غيمشي يا ودي؟ مرضت انا، مرضت مرضت وبحيت اليوم. فين غيمشي؟ سير سير، فين غيمشي؟ والسيد داخل 5 دقائق ما قدرش يجري بكره، ما قدم صفر اضافه للوداد، صفر اضافه. تحليل ديال المباراه: سيف الدين كان تيدير اللعب ديال النصيري شي في المنتخب باش كان وليد الركراكي، كنربحوا السبليون وكنربحوا البرتغال وبلجيكا، وكيرجع كلشي اللور وكيخلي نصيري تيجري لقدام. داك هو الدور اللي كان ديال سيف الدين، مع العلم ان سيف الدين ما قدمش مباراة كبيره، ولكن كان معمر ال terrain، ما كانش يخلي اللعيبيه ديال الاهلي يطلعوا كاملين لنص الملعب ديال الوداد. كان ديما مخلي معاه جوج ثلاثة اللور، ديما جوج ثلاثة اللور. ملي خرج دخل المترجي لعب في الجنب، صافي اللعيبيه ديال الاهلي déjà لعبوا ضده في الماتش الاخر، عارفين شنو كيسوى، ولا ما بقاوش كيتسوقوا ليه، ولاو كيضغطوا، ومن تما جا البيت. ما قدم حتى شي اضافه. مدرب ما عرفتش كيفاش تيفكر. هذه بالمناسبه، البارح في الماتش ديال انتر ميلان ومانشستر سيتي، السبب اللي خلى السيتي تربح ماشي غوارديولا، ماشي دي بروين، وماشي هالاند، وتوزع وتبديل كذلك تبديل. شي هذا النهائي ديال دوري ابطال اوروبا والنهائي ديال دوري ابطال افريقيا فقط سبابه سوء تغيير، changement zéro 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 في changement. مدخل لوكاكو المدرب سيميوني ديال الانتر، مدخل لوكاكو ومخرج ليا زيكو. شي الراس اللي جا لوكاكو، متاكد، انا متاكد متاكد، 36 عام وانا كنتفرج في كره، انا متاكد ديك الراس اللي جا لوكاكو كو كانت زيكو كان غيضربها، كانت في الشبكه، ما غيضربهاش ال gardien في رجليه، كانت هذيك في الشبكة بلا هضره بلا نقاش، لان زيكو في الراس معلم شديد وقديم في الحرفه، والراس معلم وعارف شنو كيدير. مخرج ليا زيكو، مدخل لوكاكو، زاقل tête à tête، زاقل راس الشبكة خاويه، مخلي الشبكة قداش ضربها ال gardien في رجليه. محيد الانتر جول الاخر غيضربها بالراس، جا هو. هذه المرة الثانية كتوقع، واحد المرة عاوتاني الكره غادا للشبكه، هو جا طاكاها صاحبو بالراس، ضربات ليه في راسو قدو قداش، اكثر من راسي تا هو. لوكاكو البارح كان غير النتيجه، خلى السيتي انها تربح، مع العلم ان الانتر دارت ماتش كبير. وما ننساوش ان انزاغي مدرب في طور النمو، يلاه كيكتسب الخبره. هادشي هذا ما داش على غوارديولا. غوارديولا طاح في القالب شحال هادي وعرف باللي تبديل واحد يقدر يخرج عليك، تبديل واحد في لاعب مهم يقدر يبدل لك الماتش. غوارديولا سرا معاه القالب ضد المدريد العام اللي فات في البرنابيو، رابح ب1-0، خرج محرز اللي ماركا ليه البيت، سرات معاه القالب. موراها دار changement، تقلبات عليه الرياض، ضربوه ب3، عاقب القالب. البارح غوارديولا بغى يخرج اكي، اكي عيا، اكجي عيا. ويدخل ووركر، ولكن قال بلاتي بلاتي، ما بغيتش نتسرع ونتزرف، بلاتي تكارمه. ما دخلوا حتى بقات 10 دقائق، تعرف صافي ان اكي ما بقاش قادر يزيد، عاد باش دخلوا. وباش دخلوا بوركر مقود، ووركر dos مقود، لعبتيه في tres مقود، ما كاينش منين تشدو. حقاش غوارديولا دازت عليه شحال هادي دازت عليه ودازت عليه ودازت عليه ودازت عليه، عاقب القعد. ال changement اللي كان تيدير، ال changement اللي دار في ال finale ضد تشيلسي، عاقب القالب، تما واش ربحاتو تشيلسي بواحد، قال هدا. ال changement اللي دار ضد مدريد، عاقب القالب، مابقاش كيشونجي، لدرجة انه في ال match aller ضد مدريد في البرنابيو 90 دقيقة ما بدل تا لاعب، تا لاعب ما خرجو. عارف صافي تيقول لك المدرب الذكي ما كيبدلش الفرقة الرابحة. انت لاعب في المدريد تعادل معاه بواحد لواحد، داكشي اللي باغي نتايا، ما تبدلش اخويا. اش غتبدل؟ انت لاعب في الوداد رابح ب1-0، علاش تبدل اخويا؟ علاش تدخل ليا المترجي؟ اش غيزيدك اصاحبي؟ شنو غيزيد لك؟ انت رابح ب1-0، سد ليا اللور. الا خرجتي سيف الدين دخل واحد défense، مخرجو دخل مترجي في الجنب، شنو غيطاكي ليك؟ شنو غيشد؟ انا بغاو يحمقوني. انا راه اليوم الراس ديالي غيتسطى. تهلاو الدراري.